Şimdi paramızı aldılar. Hadi. Hadi hadi. كمليهم. Oho. Vurdu ya. Lütfen gitme. Babacım ben nasıl olmuşum? Çok güzel olmuşsunuz. Donc كما كتشوفوا، دوكا جينا للدار، كملنا ال photo session وجينا للدار. كتشوفوا العريسه هي لابسه. Voilà، رانا ناكلو هنايا. جينا لدار زوجتي باش نخرج من عندهم، parce que حنايا عندنا في الدار troisième étage و les escaliers ديالهم، donc ماشي حاجة مريحه باش نخرجوا من تما. donc جينا باش نخرجوا منا، كلينا، donc جيت انا وعائلتنا الاولين، ودوكا لحقت ماما، لحقت طفلتي وكلشي، راهم هما ياكلوا. Voilà. Ece meşale ما شاء الله. Onu çıkarken aslında evden çıkarken واحد البرد برا، درنا الفطور، الله. Şeyde var ya, idarede var ya. ان شاء الله ما نمرضش. İdarede var ya, su var şey. Voilà، هي ماما تسقم لي. وبقى البنيات ان شاء ان شاء الله. الله جينا دوكا la salle. طلبي طلبي ربي ناديه. شكون ناديه؟ ناديه. ها ناديه، la famille تاع ليلى. ليلى. ناديه وشكون؟ واختها ما نسيت. ناديه. انا ناديه كاتبين وعايشوش. انا كاتبينكم في الصباط. ما عقلتش بزاف. انا كاتبينكم في الصباط. ناديه وعايشوش. ساميه ساميه. سامية la balade. La balade، سوريا. فاطمه، صاحبتي فاطمة traductrice، سوريا، رشيده، نوال ورشيده. نوال، رشيده، فلاح، la famille فلاح، bisous bisous. آية، آية، يمينة، الله يشافيك. يمينة بنت اختي صباح، الله يشافيك ويعافيك. الله يشافيك ويعافيك ان شاء الله. يرزقك الصحة، طول العمر ان شاء الله، يفرح ميمتك بيك. نقوبة عليكم ان شاء الله، ربي يفرحكم. كاع البنيات راهم يتمنوا ان شاء الله، كاع ان شاء الله ربي يفرحهم. امين. نينا بنت خالي ma cousine، ربي ينجحك ويوفقك ان شاء الله. كمامتي الله يخليك ليا. كريمة اختي الله يعطيك صحتك. الله يخليك ليا، الله يعطيك صحتك. طلبي ربي الميمه حبيبي. المهم حبيبي ربي يخليكم ليا، وعايشتهم بعاد عليا، ولكن ما كاش حاجة تندار، راهم معايا كل وقت، يعيطوا لي كل وقت، يسقسوا عليا، ربي يخليهم ليا ان شاء الله. امين، الله يشافيهم ويعافيهم. Bismillah der seferle. Tamam öyle yap. At şimdi. Bir daha. Her seferinde bismillah. Ya boş ver sen de ya. Tamam bir daha. Şimdi üçüncü de bağlayacağız yine. Bir tane daha. Tamam oldu işte. Tamam bak öp şimdi. Tamam oldu bu kadar. Ya böyle Allah Allah. Ya gerek yok sen de Araya görümce olarak gelebilir miyim? Girdim görümce olarak. Olmaz kaçar. Anne. Benim geçmiyorum. Sen benimsin konu değil. Evet. Benim. Evet tamam. Evet. Haklısın. Evet benim. Evet tabii. Görümceyim ben sana. Tamam. Cazgır abla. Gel. Maşallah maşallah. Annem. Evet, şöyle ailecek bir resim alalım size ve kapıya doğru. Tuğba geliyor Tuğba. Tuğba abla hadi resim çekelim. Verdiğim yok çıktı onlar. Buyurun şöyle. Verdim.